السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا خاص بالنسبة للتلاميذ والتلميذات ديال السنة أولى إعدادي في مادة الرياضيات. ألوغ كما تلاحظوا معايا هنايا عندنا الدرس ديالنا هو بريزم سيلندر. دونك عندنا بريزم هو الموصول القائم، و سيلندر هي الأسطوانة. دونك هنا نتعرفو على شنو هما لي كاركتيرستيك ديال البريزم و ديال السيلندر، و غنبداو بلا ديفينيسيون دان بريزم. دونك ان بريزم droite est un solide. Il est composé de deux bases identiques qui sont des polygones. دونك كما تلاحظوا معايا هنايا عندنا ان بريزم اللي هو هنايا تحت ليكم فين هما لي باز. دونك هنايا هذا هو البريزم ديالنا، و البريزم تيتكون لينا هو واحد السوليد، هو واحد الجسم صلب، و تيتكون لينا هنايا من لي باز. دونك لي باز ديالو هما هادو سو فورم دان تريونغل، داكوغ. ثم عندنايا دي فاس ريكتانغولير كي رولي لي دو باز، سو سون لي باز لاتيرال، و تتكون ايضا من لي فاس ريكتانغولير، يعني هاد الجهات هادو فهما على شكل مستطيل اللي تيجمعوا لينا لي باز ديال البريزم ديالنا، داكوغ. دونك كما قلنا هنا في لا ديفينيسيون عندنا البريزم تيتكون لينا من لي باز، داكوغ، كي سون ايدونتيك و لا فورم ديالهم تريونغولير، يعني على شكل مثلث، داكوغ. ثم تتكون من لي فاس ريكتانغولير، يعني واحد لي فاس لي جهات مستطيليه و تتجمع لينا هاد لي باز، داكوغ. ثم هنايا نتعرفوا على بعض المصطلحات فوكابولير ديال الموصول القائم. دونك هادي تتسمى باز، دونك هادي تتسمى باز، عندو باز وحده و باز ثانيه. ثم عندنا لي فاس لاتيرال، يعني المساحات الجانبيه ديال البريزم ديالنا. ثم عندنا لي زاغي اللي هما الحروف ديال البريزم. دونك هادي تسمى اغي، هادي تسمى اغي، هادي تسمى اغي، داكوغ. ثم عندنا لي سومي هما الرؤوس ديال البريزم ديالنا. دونك هذا سومي، هذا سومي، وهذا سومي. دابا نتعرفو على ان بريزم تريونغولير شحال من سومي عندو، شحال من فاس لاتيرال عندو، وشحال من باز عندو، داكوغ. دونك هنايا عندو دو باز تريونغولير اللي هما هادو، ها وحده سو فورم دان تريونغل، داكوغ، على شكل مثلث، هاد الثانيه. ثم تتكون من 3 فاس لاتيرال، يعني 3 ديال المساحات الجانبيه سو فورم دان ريكتانغولير على شكل مستطيل. دونك ها وحده، هاد الثانيه، والثالثه اللور، داكوغ. ثم عندنا 9 اغي، يعني 9 ديال الحروف، داكوغ. دونك ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها 9، داكوغ. و تتكون من 6 صوم، 6 ديال الرؤوس، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة، داكوغ. ثم دابا ندوزو لإكزومبل باش نفهمو أكثر. دونك هنا قالك كيلي لا ناتور دي سوليد ريبريزونت سي كونتر، يعني اشنا هي الطبيعة ديال هاد لا فيغور هذا، ديال هاد الشكل هذا. ثم عندنا كيلي لا فورم دو لا باز دو سو سوليد، يعني اشنا هو الشكل ديال القاعدة ديال هاد السوليد هذا. ثم لا كيستيون الثالثة، ديتيرميني لي فاس لاتيرال دو سو بريزم، يعني اعطيني المساحات الجانبية ديال هاد البريزم هذا. ثم السؤال الأخير، كيل سون لي سومي دو سو بريزم، يعني اشنو هما الرؤوس ديال هاد البريزم هذا، داكوغ. دونك حاولوا ما امكن تقادو هاد التمرين هذا، ديروا بوز للفيديو وقادو هاد التمرين بوحدكم، داكوغ. دونك دابا نديرو لا كوريكسيون ديالنا. دونك لا ناتور دو سو بريزم لا دو سو سوليد، لو سوليد est un prisme droit. دونك هاد الشكل هذا يتسمى بريزم droit. قالك كي لا فورم دو لا باز، دونك لا باز ديالو، لا باز دو سو بريزم اي تريونغل، يعني على شكل مثلث، ان تريونغل. ثم ديتيرميني لي فاس لاتيرال دو سو بريزم. دونك غنجبدو لي فاس لاتيرال ديال هاد البريزم هذا. عندنا
ثلاثة ديال لي فاس لاتيرال عند البريزم اللي هي عندنا A B E D اللي هي هادي A B E D. دونك هذا سو فورم دان ريكتانغولار يعني على شكل مستطيل لا فاس لاتيرال الأولانية. ثم عندنا C B E F اللي هي هذا ريكتانغولار حتى هو يعني على لا فاس الثانية. ثم عندنا A C F D اللي هي كاينة في اللور اللي حتى هي تتسمى فاس لاتيرال. ثم ندوزو لي سومي ديال البريزم ديالنا اللي هما 6. عندنا A داكوغ وعندنا B و C و D E F هادو يتسماو لي سومي دان بريزم. Alors d'abord un cylindre, donc l'ostovana. Un cylindre de révolution est un solide qui possède deux disques de même rayon pour face parallèle les تيتما ولي باس. دونك هذه هي السيلندر ديالنا داكوغ تتكون لينا من جوج ديال لي ديسك اللي هما جوج ديال الاقراص القرص الاول والقرص الثاني. دونك تعرفنا على الديسك في الدرس اللي سابق من هذا. دونك وعندهم ميم غاية يعني عندهم نفس الشعاع OA تساوي O prime B d'accord. ثم عندهم une surface latérale qui peut être déroulée comme un rectangle. دونك عندهم لا فاس إلا حلينا هذا لا فاس لاتيرال ديالو راه على شكل rectangle d'accord على شكل مستطيل d'accord. ثم هادو هما لي باز سو فورم دان ديسك. ثم هذا يتسمى لا hauteur du cylindre يعني الارتفاع ديال الأسطوانة ديالنا. ثم هنايا pour calculer l'air latéral donc شناهو l'air latéral كيفاش نحسبوه. pour calculer l'air latéral d'un prisme droit ou d'un cylindre de révolution on multiplie le périmètre d'une base par la hauteur. donc باش نحسبو l'air latéral نضربو البيريمتر ديال لا باز يعني البيريمتر ديال لا باز فوا الارتفاع d'accord. donc المحيط ديال لا باز ديال اما البريزم دروات تعرفنا على لا باز ديال البريزم دروات اللي هو على شكل تريونغل يعني على شكل مثلث. ثم لا باز ديال الأسطوانة اللي هو على شكل ديسك d'accord. هذه هي القاعدة ديالنا pour calculer l'air latéral يعني البيريمتر ديال لا باز فوا الارتفاع. دونك حفظوا لي هاد القاعدة هادي راه لا ميم شوز بور البريزم دروات ولا إلا بغينا نحسبو l'air latéral ديال السيلندر d'accord. دونك هنا نديرو ان اكزرسيس. هنا قال لك كالكولي l'air latéral du prisme droit suivant. دونك عندنا هاد البريزم هذا d'accord بغينا نحسبو l'air latéral ديالو. دونك قلنا بأن لا غولاسيون ديالنا اللي هي l'air latéral égal périmètre ديال لا باز فوا الارتفاع نطبقوها هنايا. وكما تلاحظوا أول حاجة غنحسبو البيريمتر ديال لا باز. قلنا بأن لا باز ديال البريزم ديالنا هو سو فورم دان تريونغل داكوغ. دونك بغينا نحسبو لا باز ديال هاد التريونغل هذا داكوغ. دونك هذا هو التريونغل ديالنا ديال لا باز ديالنا. بور كالكولي l'air ولا بور كالكولي لو بيريمتر دو سو تريونغل لا راه تنجمعو لي زاغي ديالو يعني 4 سنتيمتر بلس 5 سنتيمتر بلس 3 سنتيمتر. دونك بيريمتر دو تريونغل اللي هي 3 plus 4 plus 5 égale 2 cm. Donc هذا هو البيريمتر ديال لا باز triangulaire. ثم puis on obtient l'air en effectuant le produit par la hauteur. فاش دابا عندنا البيريمتر ديال لا باز ديالنا راه تنضربوها في الارتفاع ديال البريزم ديالنا وتنحصروا على l'air. دونك القاعده ديالنا اللي هي l'air égale البيريمتر ديال لا باز فوا الارتفاع. دونك هنا هذا هو الارتفاع ديالنا اللي هو 6 سنتيمتر. الوغ دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك لقينا في البيريمتر ديال لا باز 2 سنتيمتر ولقينا لا hauteur ديال البريزم 6 سنتيمتر. دونك on va faire l'application numérique. On trouve 72 cm carrés. Donc faites attention parce que le périmètre est de centimètres, la hauteur de centimètres.
يعني سنتيمتر فوا سنتيمتر تعطينا سنتيمتر او كاري. دونك هنا ندوزو للفوليوم، يعني كيفاش تنحسبو الحجم ديال البريزم droite ولا ديال سيلندر دو ريفوليسيون. دونك لو فوليوم دان بريزم droite او دان سيلندر دو ريفوليسيون يعني عندهم لا ميم رولاسيون اللي تنحسبو بها لو فوليوم est égal au produit de l'air de la base par la hauteur du solide. يعني هنايا pour calculer le volume ديالنا اش نديرو؟ تنحسبو l'air ديال لا باز ديال البريزم ولا ديال سيلندر دو ريفوليسيون وتنضربوها في الارتفاع. هنا راه l'air ديال لا باز ماشي l'air ديال الشكل كامل ديال البريزم ولا ديال السيلندر. ناخذ تو البال. دونك هنايا الا خدينا البريزم ديالنا وبغينا نحسبوا ليه الفوليوم ديالو، راه تنجيو تنحسبوا ليغ ديال لا باز ماشي ليغ ديال البريزم كامل، نحسبوا غير ليغ ديال لا باز اللي هي على شكل مثلث. وكنا تعرفنا على ليغ ديال لا باز في الدروس السابقه. داكور دونك نرجعوا ليها. دونك عندنا هنايا ليغ ديال لا باز راه معروفه وتنضربوها لا اوتور ديال البريزم ديالنا. باغ كونطخ هنايا لو سيلندر ديالنا راه تناخدو ليغ ديال لا باز اللي هو لو ديسك ديالنا راه حتى هو معروف وتنضربوه في لا هوتور ديال لو سيلندر. داكور دونك هادي هي لا رولاسيون ديالنا ديال الفوليوم. الوغ دابا نديرو ان اكزومبل pour calculer le volume d'un prisme droite. Donc هنا on a un prisme droite et pour calculer ce volume là la première chose هو انه تنحسبوا ليغ ديال لا باز. دونك عندنا هنايا لا باز ديالو سو فورم دا تريونغل يعني تنحسبوا ليغ ديال لا باز. دونك عندنا لا رولاسيون ديال ليغ دو لا باز راه هي بي داكور فوا اش ديفيزي سور 2. داكور دونك هنايا بي راه هي 4 سنتيمتر داكور فوا الارتفاع اللي هي 3 سنتيمتر divisé sur 2. D'accord? Donc هنايا هاد الضلع هذا هو الارتفاع مقسومة على جوج تعطينا ليغ دو لا باز اللي هي 6 سنتيمتر او كاري. ثم دابا غنضربوه في الارتفاع باش نحسبو الفوليوم ديالنا. دونك عندنا هنايا الارتفاع ديال البريزم اللي هي 6 سنتيمتر. دونك سي سامبل بور كالكولي لو فوليوم ديالنا تناخدو هاد 6 سنتيمتر اللي هي l'air de la base اللي هي 6 et on le multiplie la hauteur ديال البريزم ديالنا اللي هي 6 et on trouve à la fin 36 cm². Donc faites attention, ماشي carré pardon, c'est cm cube. D'accord? À la puissance 3. علاش؟ لأن عندنا هنايا l'air de la base راه تنحسبوها بسنتيمتر كاري وعندنا la hauteur بسنتيمتر. Donc 5 cm² fois centimètre تعطينا سنتيمتر كيوب. داكور دونك دابا وصلنا لنهاية الدرس ديالنا. تنتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس هذا. تنتمنى لكم النجاح والاستمرارية. et bon courage.